بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الكور ان شاء الله بحول الله غنحاولوا نشوفوا في الكرافسات مارشاري. دونك غادي اون بوزوان باش نديروا واحد الكرافسات اوكسيليير. دونك غناخذ هذا ليكزومبل هذا وغادي نخدموا عليه. دونك غادي ندير الكرافسات اوكسيليير، كندير فيه واحد 4 ديال لي زيتاب. دونك كنكليكي بوطون دروت وكندير انسيري ان غراف، وكندير واحد الغراف. هذا هو الغراف اوكسيليير، كندير فيه طاب ترانزيسيون. داكور، دونك كندير صوت طاب ديالي. دونك كنمشي ليطاب 5، كندير لي ريسيبتيفيتي بعدا، وكنمشي ليطاب 5 كنكليكي بوطون دروت وكندير بروبريتي باش نرد ايطاب انيسيال. دونك كنكوشي هنا باش كتعطيني ايطاب انيسيال، باش يولي عندي كل غراف يكون غراف سد فيه يعني الانيسيال، فيه ليطاب انيسيال ديال كل واحد فيهم. دونك هنا غادي ندير واحد المارش، ندير مارش ام ا باش ناكتيفي الغراف سد برينسيبال، وندير واحد لاري، نعطيها واحد لادريس 0.1 وندير لادريس، ندير اطي، نعطي المنيمونيك ديالها هي اطي يعني لاري. بروبريتي كنمشي ايديتي منيمونيك وكندير اطي. دونك هنايا فاش كنسالي كنمشي للغراف سات ديالي برينسيبال باش ندخلو لي ريسيبتيفيتي. دونك اول وحده اشنو خصني فاش نخدم الغراف سات اوكسيليير عاد خصها تخدم. دونك هنا كندير ستيب 6.x. دونك فاش كتخدم عندي ليطاب 6 عاد الغراف سات كيخدم عندي الغراف سات برينسيبال. دونك هنا كيف ما شفتوا كندخل لي زادريس عاديين. دونك هنا في ليكزومبل ما بغيتش ندير لي زاكسيون غير باش ما نطولش الفيديو بزاف، باش يكون الفيديو صغير، و كل اوبجيكتيف هو اللي هضرنا عليه هو شنو هو مارش اري. دونك مارش اري ولكن بافيك ان غراف سات اللي هو اوكسيليير. دونك كيف ما شفتوا هنايا دونك ضروري ما خصني نونجستري البروغرام ديالي. دونك كنشوف هنا لي زيرور ما عنديش، عندي لي زافيرتيسمون. علاش؟ لانني ما درتش لي زاكسيون. هادشي علاش عطاني لي زيرور، عطاني لي زافيرتيسمون. دونك كنمشي البلوك عندي هنايا وكنكريي واحد البلوك فين غادي ندير الاف بي. دونك في الاو بي 1 دونك هو خرج عندي هنايا. كنمشي توجور الاف بي 1 دي بي 1، نكتب دي بي 1 داتا بلوك 1. كنمشي نجبد السيمولاتور ديالي، كنسيليكسيوني هاد لي زيكون اللي عندي هنايا، كنشارجيهم، هاد لي بلوك كنشارجيهم. كنرجع البلوك اللي عندي فيه دي بي 1 كنشارجيه حتى هو، وي، كندير فيزياليزي. دونك فاش كندير فيزياليزي كنرجع فين درت البروغرام. دونك هنا كنشارجي لو بروغرام aussi. Je vais faire visualiser. دونك هنا كنجبد البي ال سي سيم ديالي، يعني كنجبد السيمولاتور ديالي باش نشوف، كنديرو في مود الران ولا الران بي.
دونك بالنسبه للمود الران ولا الرامبي، مود الران يعني مود اكزيكوتي، يعني كندير مارش ولكن الا موديفيت فاش كنموديفي ونبغي نشارجي ما كيعطينيش. اما الران بي الا موديفيت وشارجيت البروغرام كيخدم عندي. دونك هي واخا كتيكزيكوتي راه لو مود ران بي ممكن تبروغرامي واخا في الران بي. دونك هنايا كما كتشوفوا جوج ديال لي زيتاب انيسيال سون اكتيفي، دونك اس ا و اس 5. داكور. دونك هنا il suffit d'appuyer sur marche M1. دونك إلا لاحظنا بأن ليطاب الثانية تاكتيفات، ليطاب الثالثة، ليطاب الرابعة. وإلا عاود بركت على ريسيبتيفيتي رقم 04، دونك لاحظ معايا كيمشي ديريكتومون ليطاب جوج، ما كيمشيش ليطاب 1. داكور. لأن ديجا ديك ليطاب 6 راه اكتيفي، دونك ديك ستيب 6 راه توجور فري. داكور. دونك الور فوقاش غادي يدير؟ فوقاش غيوقف عندي الكراف 7 غيكمل، ولكني حتى نعطي الاتي نعطيها اكتيفي اتي. دونك كيكمل الكراف 7 ما كيوقفش في البلاصه اللي فين كان، كيكملوا ولكن كيمشي ليطاب انيسيال اس 1. دونك هادشي اللي كاين في هذا الفيديو هذا. نتمناو الفيديوهات اللي عجبوكم تابوناو باش يوصلكم ديما الجديد، وهادشي اللي كاين. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.